السلام عليكم، معاكم احمد رفعت. اتكلمنا قبل كده عن الريلمي 7 برو في بدايه الاعلان عنه، وقالت ريلمي انه هيبقى خليفه ال6 برو بس هيبقى فيه شويه تحسينات. لكن دلوقتي ال7 برو بقى في الاسواق وتقدر تشتريه، وفي نفس الوقت ال6 برو بيقدم مواصفات ممتازه ولسه ليه شعبيه في السوق. ففي فيديو النهارده هنعمل مقارنه سريعه بين ال7 برو وال6 برو ونشوف ايه الفرق ما بينهم، ونشوف تشتري الجديد ولا القديم لسه بيقدم مواصفاته الممتازه، وخصوصا لان الموبايلين قدام بعض في السوق دلوقتي والسعر بينهم حاجه بسيطه. بس اتمنى قبل ما نبدا تدعمني باشتراكك في القناه عشان دعمك ده بيفرق معايا، وتشغل جرس الاشعارات وتعمل لايك لصفحه الفيس، هتلاقي اللينك تحت الفيديو. اول حاجه نبدا بيها في الموبايلين التصميم، والتصميم في ال6 برو ان الموبايل مصنوع من الازاز بالنسبه للظهر، والفريم من البلاستيك مع النقوشات اللي بتميز الموبايل، مع الاربع كاميرات اللي في شكل عمودي فوق بعض، مع وزن الموبايل 202 جرام، وده طبعا بسبب خامات الازاز اللي في التصنيع. اما التصميم في ال7 برو مصنوع من بلاستيك كامل الظهر والفريم من غير نقوشات، لكن تصميم سيمبل وبسيط مع الالوان المطفيه، مع اربع كاميرات مع فلاش جوه مستطيل، بس تصميم هادي جدا مع بروز خفيف في الكاميرات، مع وزن الموبايل 182 جرام، وده اخف حاجه بسيطه عشان مصنوع من البلاستيك. ففي حته التصميم مش هنقدر نقول مين اللي يتميز في التصميم، لان في ناس بتحب الازاز عشان بيدي فخامه في التصنيع، وفي ناس بتحب البلاستيك لانه بسيط وهادي، ومن رايي الاثنين يتعادلوا عشان الجراب طبعا بيغطي على نقطه التصميم دي. فنيجي للاهم شويه من التصميم وهو شاشات الموبايل. عندنا شاشه ال6 برو شاشه اي بي اس ال سي دي فول اتش دي بدقه 1080 في 2400 بكسل، وفيها كثافه بكسلات 399 لكل بوصه، والشاشه بتدعم ال 90 هرتز في سرعه الشاشه، واللي هتدي لك تجربه سريعه في انك تتنقل بين التطبيقات. وهنا الشاشه بتصميم 2 كاميرا اماميه وبحجم 6.6 بوصه، وعليها طبقه حمايه جوريلا جلاس 5. اما تصميم الشاشه في ال7 برو مختلف تماما، لانها من نوع سوبر اموليد بحجم 6.4 بوصه، ودي اقل نسبه بسيطه في الحجم. فول اتش دي بدقه 1080 في 2400 بكسل، لكن كثافه البكسلات اعلى شويه، هي 411 بكسل لكل بوصه، فهتاخد الوان ممتازه، لكن هنستغنى عن ال 90 هرتز عشان الشاشه بتدعم ال 60 هرتز بس. وكمان طبقه الحمايه جوريلا جلاس 3 فاقل من ال6 برو. في التصميم الشاشه فيها كاميرا واحده في الثقب في الشمال. وطبعا في حته الشاشات دي الاثنين يتفوقوا فيها عشان كل شاشه ليها ميزه وعيب، وطبعا ده يتوقف عليك انت كمشتري، تاخد شاشه سريعه بس الوان عاديه، ولا تاخد شاشه بسرعه عاديه بس الالوان مبهره واضحه. ومن رايي تاخد شاشه ال6 برو بسبب سرعه الشاشه اللي هتساعدك في التطبيقات وخصوصا الالعاب، وكمان عشان الموبايلين هيدولك تجربه الوان كويسه، فبلاش تضحي بال 90 هرتز والسرعه قصاد الالوان. ندخل على الاداء والمعالج. فمن ناحيه المعالج الموبايلين اتعادلوا فيها، لانهم جايين بنفس المعالج اللي من سناب دراجون 720 جي مع معالج رسومي ادرينو 618، فهتاخد نفس السرعه في الاداء في الموبايلين. بالنسبه للالعاب فالمعالج ده اداؤه كويس، وبرده الموبايلين يتعادلوا في المساحه والرامات، عشان جايين بمساحه 128 مع 8 جيجا رام، وممكن تزود المساحه عن طريق تركيب كارت ميموري، وبيشغلوا 2 خط في نفس الوقت. نيجي للنقطه الاهم وهي الكاميرات. زي ما قلنا في ال6 برو في 2 كاميرا اماميه، الاساسيه بدقه 16 ميجا والثانيه 8 ميجا عشان التصوير بزاويه واسعه، والكاميرات الاماميه بتدعم التثبيت الالكتروني. لكن في ال7 برو زي ما قلنا كاميرا واحده بدقه 32 ميجا، لكن بتصور فيديو اتش دي 1080 بسرعه 30 الى 120 فريم في الثانيه، يعني هتاخد فيديو اوضح هنا بكتير بالكاميرا الاماميه، بس مش بتدعم المثبت الالكتروني. انما من ناحيه كاميرات الظهر في الموبايلين اساسيه فيهم بدقه 64 ميجا، والثانيه بدقه 8 ميجا للتصوير بزاويه واسعه، ده بالنسبه لل7. لكن في ال6 الثانيه بدقه 12 ميجا للزوم 2 اكس، يعني مرتين زوم اقوى. وبالنسبه للكاميرا الثالثه لل7 بدقه 2 للماكرو، لكن في ال6 بدقه 8 ميجا للزاويه الواسعه. وبالنسبه للكاميرا الرابعه للموبايلين فبدقه 2 في ال6 للماكرو، وال7 للبورتريه او العزل. فالموبايلين هيدولك تجربه صور ممتازه، ولكن عن نفسي كاميرات ال6 برو احسن عشان الزوم والزاويه الواسعه، غير ال7 برو اللي حط الكاميرا الثالثه والرابعه بدقه 2 ميجا، ومش فايدتهم كبيره، بس هتاخد جوده الوان احسن شويه في الصور. وفي تصوير الفيديو فالموبايلين يتعادلوا فيها عشان بيصوروا 4K 30 فريم في الثانيه، بس ال6 برو يتفوق بالسلو موشن او التصوير البطيء بسرعه 120 فريم في الثانيه، وكمان المثبت الالكتروني في كاميرات الظهر وكاميرات السيلفي. عندنا وسائل الحمايه للموبايلين بالنسبه لل6 برو فالبصمه في زرار الباور، لكن في ال7 طبعا عشان الشاشه اموليد فالبصمه في الشاشه والبصمتين سرعتهم ممتازه ومفيش فرق ما بينهم، وبيدعموا الفيس انلوك او بصمه العين. ومن ناحيه الصوت يتفوق بس ال7 عشان في 2 سماعه ستيريو عكس ال6 برو اللي فيه سماعه واحده،
بس ده مش فرق كبير لان في الاتنين هتاخد صوت واضح ومش هتحس بالفرق خالص. نشوف بقى اداء البطاريات للموبايلين. من ناحيه ال6 برو فالبطاريه بحجم 4300 ملي امبير مع شاحن بقوه 30 واط، شاحن مقبول جدا مع حجم البطاريه. انما في ال7 برو حجم البطاريه فيه اعلى شويه، هو 5500 ملي امبير مع شاحن قوي جدا بسرعه 65 واط، فتتفوق البطاريه والشاحن لل7 برو. ومن ناحيه السعر فالسعر ال6 برو هو 5500 جنيه وسعر ال7 برو هو 6000 جنيه. بعد ما شفنا كل مواصفات الموبايلين اللي بيقدموا مواصفات ممتازه، ده ياخدنا الى ان ال6 برو لسه محتفظ بمكانته في السوق. ولو عايز وجهه نظري ال6 برو يتفوق في المقارنه دي عشان هتاخد سرعه شاشه ال 90 هرتز مع المعالج وكاميرا للزوم وفي المثبت الالكتروني لتصوير الفيديو والكاميرا الاماميه اللي بتدعم التصوير بزاويه واسعه والتصميم اللي من الازاز اللي بيدي فخامه في التصنيع عكس البلاستيك اللي في ال7 برو. وبالنسبه للشاحن ال 65 واط اللي بيتميز بيه ال7 انت ممكن تشتريه لوحده، وبالرغم من كده ما بقولش ان ال7 برو يخسر او مواصفاته وحشه، لا انت ممكن تشتريه عشان اصدار جديد وتصميم سيمبل ولو انت بتحب الشاشه الاموليد، وطبعا الاختيار ليك وده كان مجرد راي ليا. وفي نهايه الفيديو يا رب اكون قدرت اوصل لكم المقارنه بشكل بسيط، ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وقول لي رايك في كومنت، ومستني وجهه نظرك في المقارنه دي. ولو ليكم اي اسئله اكتبوها في كومنت وانا هجاوبكم عليها. بشكركم على المتابعه وعلى دعمكم ليا. سلام.